ليش. يلا نروح bye bye. وين السيارة؟ ماكو. خذها عمو، ماكو سيارة. اي ولا. هلو بنات، شلونكم؟ ان شاء الله يا ربي كلكم زينين، ربي يحفظكم ان شاء الله. قريت تعليقاتكم بالفيديو السابق، هواي كتبوا لي عن شغلات حلوة ان شاء الله استفاد من عندها بخصوص الضغط وهاي الامور كلها، عن فيتامينات وعلى فقر الدم وهاي الامور كلها، بس ان شاء الله اسويها. طبعا اليوم شنو عندنا مشوار، يوسف راح يجيب سيارة ويجي على مود نطلع خارج المطار. تدرون شوية صعبة اذا واحد ما عنده سيارة خارج المطار، الطلعة كلش صعبة والدخله. بما انه البارحة بعنا السيارة فدا نشوف اليوم وحده، فموعد ب3:30، بعد تقريبا أكثر من نص ساعة، 3-4 ساعات نروح نشوف سيارة. المهم بنات، قبل ما نروح اكو قناة بنية عراقية، هي YouTuber، نقدر نقول قناتها مو مبتدئة، يعني بين المبتدئة بين الوسط، حبت انه تدعموها. الصراحة اني صار فترة، اكيد انتم منتبهين انه مدى اسوي دعم للقنوات، كلش صار فترة هواي بنات يعني يتواصلون وياي يردون دعم للقنوات، بس يعني مرة من المرات اذا تذكرون صارت لي فد اشكال بهذا الموضوع، زين، فما حبيت انه ادخل بهيجي موضوع. يعني مو كل قناة تستاهل الدعم، اكو قنوات مع كل احترامي يعني تشوفوها مو مناسبة، انا مو كل قناة اختارها ادعمها، او اكو شيء يعني انتم تشوفوه مو مناسب، كل من ونظرته. فاليوم عندنا قناة بنية عايشة بألمانيا، الصراحة هي من المتابعين وقالت لي اذا ما تسوي لي دعم ازعل عليك، احنا نمون عليك من المتابعين. الصراحة قناتها كلش حلوة، بيها فائدة، بيها طبخات كلش حلوة، والبنية كلش محترمة واخلاقها كلش عالية. الصراحة اني حكيت وياها عن طريق الانستغرام، ويعني دزت لي رابط قناتها وشفت القناة مالتها، فشي كلش حلو، واتمنى من عندكم تشجعوها وتدعموها، لان فعلا قناتها تستحق الدعم. واكو البعض انه عندهم اسباب تخلي المقابل انه فعلا يشجعهم ويدعمهم، يعني اسباب خاصة ما نقدر نذكرها. اكو مثلا ناس عندها سبب فتحت القناة وتتمنى من عندكم الدعم، فاحنا لازم نساعدها بما انه احنا خوات بالقناة، وهذه مو قناتي، قناتكم مثل ما قلت لكم اني، انتم حرين التصرف، شنو تحبون تكتبون تعليق، شنو تحبون تخلون like، تحبون ما تخلون، اني ما اجبر احد. يعني انتم منتبهي لي انه ما عندي هاي الطبيعة انه خلوا وسووا هيك، انتم براحتكم، زين، هي قناتكم. فاتمنى من عندكم انه نشجعها وندعمها، واريد اشوف اشتراكاتكم بقناتها حتى نفرحها، لانه فعلا تستحق الدعم وقناتها حلوة، راح نستفاد من عندها ان شاء الله. فراح اخليكم هيك نبذه عن القناة، وراح اخليكم التفاصيل داخل صندوق الوصف حتى تدخلون وتشوفون قناتها، كلش حلوة وراح تحبوها ان شاء الله. حتى يلا. يعني شنو؟ عاشت ايدك يا ماما. اي والله، بس احنا حنحتفظ باولادك هنا الساعة مالتهم. ذولاك لا انا اطلع اللي اسمعه همسة. اي والخبير ده يتكلم يطفر هنا، يطفر هنا، الا لا طردني 4:30. روح على الساعة مالتك. يلا يلا لك الكلام لك يا خميس، نعرف شواربكم. الكلام لك خميس موجه من جدو. شاي مالتي وخبز عروق. يلا عيني براء، الخبير راح يطلع وياكم. خبير المعرض. الخبير مال المعارض. تعرفون اكلتوا ولا فرحة تعوفوهم تشترون سيارة. شو تريدون عندنا؟ شو حصل؟ ايش فرق؟ انا بقيهم $100. $100 بقيهم. بابا هاي المسلسلة ما حفظتها؟ هاي المسلسلة؟ وين ينزلون فلوقهم هذول؟ هذا مال بيت ابو حمودي. ايه يونس هذا. هاي كل ما تطلع تشغلها عليك. اي والله. زين نفس الحلقة لو لا جديد؟ لا في تطور. حلقات هاي تونس. في تطور يعني. حلو. زين تنتبه على ابو حمودي، تنتبه على الشارع، تنتبه على حمودي، تنتبه على حمودي. علي لا انا على الصوت، الجهال يباعون على الصوت. انا اذا اسمع الصوت والتحشيش مالته يونس. يقول جايب انا صار دا باوع ما باوع اني. ها؟ يقول جالي باوع على الصورة، انا باوع عليه ما باوع. جالي باوع على اساس هو مصعدنا بالسيارة، مصعد الجهال. سخافة باوع يقول جاهل. ادور وجهي. مو بابا شايفها، ايش بيك ورد ياخذها بابا. وين يريد تاخذ اختها؟ اي بابا راد ياخذها، اتذكر قلت لي حاخذ ال silver، قلت لك لا. واقفة بنين يعني احلى من الابيض. شو انا اشوف الابيض احلى؟ بابا هو هذا بالاناره، الاسود ماكو احلى من الابيض بالاناره، هيك الاناره عليه وذولا جال فيها وتباوع عليه، هذا اسود صدق، هذا فخامة. ايه. ملكي. مو كل سيارة يلوق لها الاسود. حلوة بس هي نفس سيارة بابا، هاي لون ال silver وبابا سيارته البيضاء، بس أنا صراحة أحب الأبيض وأشوف الأبيض أحلى. أخاف أحكي قدام يوسف لا يبسطني. زين قال إذا ما مقتنعة باللون لا تجين ولا تقولين إني أشوفها أصلا، يعني أرضيها أصلا من البداية، بس أنا أحب أشوفها. بس الصراحة أشوف هي نفس الموديل ونفس كل شيء. ما أعرف إذا تسمعوني من صوت الشارع. مال بابا السيارة هي سبورتج 23 2023، وهذه هم سبورتج 2023. بس انتم شوفوا امانه، بس اكتبوا لي بالتعليقات يا احلى الابيض لو ال silver. ما اعرف انا لين احب اللون الابيض، هذا لونها silver. لا شيك كيلومتر ما تدري طحي حظه الاثنيناتهم. بس الله يقين السيارة، والله ما ادري كان يقولون لي، كان يقولون حجي الحق على سيارتك. زين فتانين دول المتابعين. لا يا الله خلينا نروح للغرفة. بتول يلا قومي، جيت تاخذ شنو؟ ايش دا احكي؟ انا دا امشي بالممر وشافتني الحجية قالت لي الحق ابو سجاد البنات بايقات سيارتك. سمعي يقول انا شو اسوي؟ يقول اقول لهم يقول اقول لها لا عاد يلا يوصلني للغرفة. لا يا كعبه يقول يا يوصلني للغرفة. ارتفع علي وين رايحة؟ يقول طبيت شفت من ذي قلت يلا. انا شفت على الفيس على الصفحة مالتي والله. بس يقول انا شو لا يا كعبه لا عادي عادي. يقول انا بس اطب للغرفة. لا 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 ليسك حسوني يا نموت على غرابه، نموت على غرابه. ويا شغل الفحمه انت مجربه هذا؟ السرقة اعتقد هذا مسروق، بس انا لازم قبل ما اسرق الحاجة اشوف المنتج زين لو لا، يستحق السرقة لو لا. ما اعتقد تشوفي زين. لا مو دا اجربه بعد اشغله. والله ما اعتقد. لا لا دا اجرب بعد، بس هي ليش ما ديعتلي؟ لان السرقة لازم يعترض دربي. صدق والله. طبعا شنو؟ بس طيب هذا طيب، ذاك ما طيب. ما طيب، ذاك بكتايد زاحي قديم. اي هذا طيب، بس الحلو بالفحم هذا بسرعة يشتعل. طفي طفي هاي هي ما تطقطق والله والله. ليش طفي ما شاقيك والله ما شاقيك. وين معلومة؟ طقطق صفحة من صفحاته. بس حياتي. معلومة براء ما يحتاج. هاي صار احمر. اي هو براء مثل اللي هيك رذاذ يشتعل. اي بدا يعتلي صح. لا هذا طيب الدكتور، هذا يستحق سرقه لان هذا طيب. عفينا من عندنا الجمعة الجاية قبل ما اسافر. كل يوم عليك شوية. لا ذاك الباكيت حبيبتي خذي لك مني لك. واني وصيته لبابا، بس بابا شنو كل ما وصي على بخور لازم ما يجي، لازم يجيب دجاج هو ترى. وجا مو؟ اي هذا بسيارته. جابوا لي الهدايا مال مكة بس من السرقة. ها سارقه مني؟ هذا بالسول الدوداني. طبعا شنو؟ هاي تذكرين السول الدوداني؟ السول الدوداني. طبعا بابا جاب لي شغلات، بس بتول هي كانت اني ما كنت موجودة بيوم اللي اجى بابا، بتول هنا يعني. زين؟ فانا راح اتابع الفيديو بحذافيره بيوم جيت بابا، ما افوت من عنده ولا لقطة، اريد اشوف ايش صار. اكيد مصوره مو؟ راح احذفه. لا تحذفيه مو، اريد اشوف ايش صار، لانه هي هاي الدشداشه وحاطه عينها عليها، قالت هالدشداشه برامتك والله حلوة والخامه قطنيه تبادلين؟ اهم شيء قطنيه. اي بس صدق هي خامتها قطنيه. اي فاني هسه ايش راح اسوي؟ راح ابدل والبس الخامة القطنيه واسوي البتول، اسوي البتول اكله، واقعد اتبخر واسوي البتول اكله تجنن. زين؟ كلش حلو، بس هذا كبير مو؟ صغير اصلا. صدق؟ مو انت تحبين تلبسين راهي الجهال؟ هذا اصلا اثنيناتهم. لا مو صغير. هذا صغير على حامل. هاي شو فيش تعال لبسه؟ نتراهن انا وياك من 25000. okay. البس حمود. يلا. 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 لا على قد فت جاوي جدو. جواب طفى الجلوبات برا كلها. اي بالبتول كنا نسولف على ال butter chicken، قلت لها ضايقته، قالت ابد ما مجربته، فراح اسوي لها اليوم butter chicken. طبعا ال butter chicken هي اكله هنديه. شوف الطعام شنو شو يقول. لازم تاخذين صوص وياه. وين صوص؟ قليل حاطه اصلا. ما هو هيك لازم قليل. هو وياه بس قربي معه. ايش اسمها الطبق اول مرة؟ butter chicken. butter chicken؟ butter chicken. butter؟ اي. من هذا butter؟ بطريق؟ butter انطينا هيك. خلينا نذوق يلا. بعدين ما اكله. يلا اكلي. wow، هاي اكو غازه بالموضوع. هو اصلا هذا الصوص بالغازو. طيب يجنن يجنن يجنن. انا كلش احبه. كلش طيبة هاي الاكلة، جربوها بس شوية ملوحه يراد لها. اخلي ملح بعد شوي وانا ملوحه زيت. هاي انتم بعد تتحكمون تخلون ملح بس يعني كلش طيبة، عاشت ايدك والله. يلا خل اخذ الطبق وراح استمتع به. مرحبا داريته. غازه غازه رشه غازه جيبي لنا. والله الغازه منطي طعم خيالي. اي مو هي عجينه الغازو اصلا، هذا الصوص بالغازو. يعني تمن والدجاج والصوص وغازو. مثل شبعت ماما بهذا الماعون راح تنتظرنا نتغدى وياها. حاطه زعفران. اي زعفران اي صحيح. زين تعرفين شنو اكو جو؟ كرمي كرمي علي كرمي كرم. شبعتي انت بعد؟ والله. يا سلام. خلينا نروح نتغدى.